نفس الموعد، فقرات متنوعة كلها مرح وإفادة ونشاط. هادشي كامل في برنامج واحد واللي هو أطفالنا. أطفالنا فنكوش. حنا كندوزو معكم أصدقائنا أوقات زوينة بزاف، وكنتسناو غير فوقاش يجي الغد ليه باش نعاودو نتلاقاوكم ونعيشوا أجواء كلها فرح وسعادة. ياك فنكوش؟ طبيعة الحال صديقتي سونيا، أنا توحشت الأصدقاء ديالي. حتى هما أكيد فنكوش غادي يكونوا توحشوك وتوحشنا بعضياتنا كاملين. إذا فنكوش كيف ما كنعرفوا البرنامج ديالنا فيه عدة فقرات. الفقرة الأولى اللي كنتعرفوا فيها على الصورة اللي كيكون فيها اختلافات، ثم الفقرة الثانية اللي كنديروا فيها الرياضي الصغير، ومن بعد فنكوش كنسافروا عند صديقتنا سلوى وكنشوفوا النشاط اللي كتقدم لنا مع الأطفال ديالها، وكذلك صديقاتنا بجوج مريم وسعاد اللي كل مرة كيبهرونا بابتكارات جداد. وما نساوش فنكوش ايضا صديقتنا شيماء اللي كل جمعه كنتلاقاو بها في فقره تلاوة القران الكريم، والفقرة اللي كتكون عندنا كل سيمانه انشودة الاسبوع. وكيف ما عرفنا كاملين فنكوش، اسبوع كتكون عندنا بالعربية واسبوع كتكون عندنا en français. برافو عليك صديقتي سونيا، وبرافو على الاصدقاء ديالنا اللي متبعينا. ودابا فنكوش غادي ندوزو لاول فقره اللي عاوتاني غادي نخدمو فيها الذاكرة ديالنا، وغادي نعطيكم واحد الصورة وغنشوفوا الاختلافات اللي فيها. مشينا؟ انا مستعدة صديقتي سونيا. مستعدين اصدقائي؟ يلا. اذا فنكوش كيف ما كتشوف بعد الصورة جميلة جدا، ياك؟ واو، رسام رسم رسام رسام رسم رسم رسام رسم رسام رسام رسم. فين شفتي الرسم ديالو اللي رسم رسام؟ شكون اللي رسم هذا الرسم؟ رسام. اذا هذا رسام رسام رسم رسام. بصحة فنكوش. اذا اصدقائي كيف ما كتشوفوا الصورتين هما حدانا. اليوم ما كاينينش غير 5 الاختلافات، فاحنا زدنا واحد 5 اخرين، وبهذا شحال ولاو فنكوش؟ 10 الاختلافات بين الصورتين. 10 ديال الاختلافات. برافو عليك فنكوش. اذا اصدقائي شنو اليوم غديروا مع فنكوش ولا غادي يدير بوحديتو؟ غندير انا وياهم. انت وياهم؟ يلا اصدقائي فنكوش بغاكم تكونوا معاه اليوم باش تعاونوا حتى نتوما، حيت 10 شوية بزاف عليه. متفقين؟ يلا فنكوش غادي نبداو من الفوق. صديقتي سونيا انا شفت اول اختلاف. اما هو هذاك الوشاح اللي داير فوق راسو. نعم، مالو فنكوش؟ هذاك اللي على اليسار فيه لون واحد، والاخر فيه فحال مربعات بالاحمر والاصفر. برافو عليك فنكوش. اذا كيف ما كتشوفوا اصدقائي ماشي نفس الوشاح فوق الراس، هذا لون كامل وهذا فيه المربعات. برافو عليك فنكوش. اصدقائي نوبتكم دابا. ترارا. برافو عليكم. اذا فنكوش هما شافوا هنا ما كاينش نفس الشعر، هنا هاد الشعر داير بحال هكذا ولكن هنا نازل. شفتي يا فنكوش؟ اصدقائي عندهم دقه الملاحظة بحالك يا فنكوش. يلا صديقتي سونيا، شفتي صديقنا الرسام فيه الجوع. علاش فيه الجوع فنكوش؟ راهو مخرج لسانو. ايوا ومن بعد؟ وليه كاع ما فيه الجوع. برافو عليك يا فنكوش. شفتي حتى انت عندك دقة الملاحظة مزيانة. اذا اصدقائي كيف ما كتشوفوا هنا مخرج لسين ديالو ولكن هنا غير ضحك. اذا اصدقائي دابا نوبتكم نتوما. ترارارا. شنو اصدقائي؟ برافو عليكم. اذا عرفتي شنو شافوا هما فنكوش؟ شنو شافوا صديقتي سونيا؟ شفتي هاد الفرشات اللي شاد هنايا، الفرشات ديال الصباغه، هادي فيها 2 خطيطات ياكو طالعه هكا، ولكن هنا كاين غير هادي بحال هكذا. اييه كاع ما كنت غادي نلاحظها انا. يلا فنكوش عطيني شي اختلاف اخر. صديقتي سونيا. نعم. شفتي داك الجيب؟ الجيب مالو؟ واحد الجويب الفوق. في الطابليه اللي لابس. الطابليه اللي لابس. برافو عليك فنكوش. اصدقائي شفتوه هنا كاين جويب ياك، ولكن هنا ما كاين والو. يبي. دابا اصدقائي نتوما برافو عليكم. فنكوش ما عرفت انت واش لاحظتي هاد القضية ولا لا؟ شنو هي؟ شو واحد الاختلاف. شوف هنا بان لك شي حاجة؟ لا تما غادي ما كاين والو، ولكن هنا كاين واحد القليب. برافو عليك فنكوش وبرافو الاصدقاء ديالنا. ودابا نوبتك يا فنكوش. اجي. لا الاصدقاء ديالنا كيركزوا مزيان. بلاتي يا فنكوش، شحال دابا من اختلاف لقينا؟ 1. 2 2 3 3 4 5 6 6 6. وشنو هو السادس اللي قلنا فنكوش؟ شوية نسيتي. فنكوش غنعاودو نحسبو. 1 2 3 4 5 6. برافو عليك فنكوش، لقينا 6 ديال الاختلافات ومازال لينا 4 واحد اخرين. يلا فنكوش. صديقتي سونيا، عاوتاني واحد الجويب تما في السروال ديالو ما كاينش. برافو فنكوش. اذا اصدقائي شفتو هنا كاين هاد الجويب في السروال ديالو، ولكن هنا الفنان ديالنا ما عنده حتى جويب. اييه. اذا اصدقائي دابا نوبتكم نتوما، نلاحظوا نلاحظوا نلاحظوا. برافو عليكم. اذا شفتها فنكوش، هنا كاين هاد الورقات ياك؟ ولكن هنا ما كاين والو. تما واقيلا غير حيت ما سقاوش مزيان، داكشي علاش ما ناضوش داك العشب تما. واقيلا فنكوش تقدر تكون تا هاد القضية صحيحه. ودابا غادي ندوزو للاختلاف الثامنة فنكوش ياك؟ يلا شنو هو فنكوش؟ صديقتي سونيا. نعم فنكوش. تا تما ما كاينش العشب. فينا فنكوش؟ لتحت على اليسار. برافو عليك، غيكونوا تا هما ما سقاوش مزيانه فنكوش ياك؟ ما عرفت. اذا اصدقائي كيف ما كتشوفوا هنا كاين العشب، ولكن هنا ما كاين والو. ودابا غادي ندوزو الاختلاف العاشر والاخير. العاشر والاخير لقيتوه بهاد السرعة اصدقائي، ما عندي ما يتسالكم. اذا فنكوش الاصدقاء ديالنا قالوا لي في لوحة الصباغه ديالو هادي كاينه هنا ياك، شفتي؟ وهنايا كاينه كبيرة. عرفتي اش طرا ليه تما صديقتي سونيا؟ شنو طرا ليها فنكوش؟ دار الماء بزاف ويمشي ليه الاخر. برافو عليك فنكوش، كيعجبني فاش كتخدم الخيال ديالك. اذا اصدقائي من بعد ما حركنا الادمغه ديالنا وفيقناها، دابا غادي نفيقوا شنو؟ الاجسام ديالنا. برافو عليكم. ولكن قبل غادي نشوفوا واش صديقنا فنكوش محضر لنا اليوم شي لعبه ولا محضر لنا الرياضة. واخا شنو الفقرة؟ فقره الرياضي الصغير. ما عندي ما يتسالكم اصدقائي، ويلا باش نمشيو نشوفوا شنو غادي نديرو مجموعين. إذا أصدقائي وصلنا للفقرة الجميلة واللي هي فقرة الرياضي الصغير. الرياضي الصغير. برافو عليك فنكوش. واليوم أصدقائي جبت لكم واحد اللعبة غادي تعجبكم بزاف ياك فنكوش؟ بطبيعة الحال صديقتي، اليوم ما غنسميوهاش الرياضي الصغير. شنو غنسميوها؟ غنسميوها الصياد الصغير، لحقاش بان لي الحوت هنا. برافو عليك راه قلت لك كيعجبني ملي كتخدم الخيال ديالك يا فنكوش. صافي فنكوش لقى لينا اسم اللعبة واللي هي الصياد الصغير. ولكن قبل ما نشرحها لكم اطفالنا غادي نقوموا ببعض الحركات السخينيه كيف ديما، ومن بعد ندوزو نلعبوا مجموعين. متفقين؟ يلا فنكوش غادي نبداو بالحركات ديالنا. 1 2 3 3 4 4 5 5 6 6 7 7 8. نحركوا غير رجيلات الاصدقاء ديالنا. 10. برافو فنكوش. ودابا الاصدقاء ديالنا غادي نخدموا اليدين ديالنا. يلا 1 2 3 4 5. برافو عليكم. 6 8 9 10. ودابا اليد اليسرى. يلا 1 2 بحال هكذاك اصدقائي. 4 5 6 7 8 9 10. ودابا اصدقائي انا عارفاكم متحمسين باش تعرفوا اللعبة شنو هي. كيف ما قال لنا صديقنا فنكوش، لعبه الصياد الصغير. كيف ما كتشوفوا اصدقائي هنايا عندنا واحد الحوض مليء بالاسماك، وهنا عندنا حوض فارغ. غادي تقولوا لي وهاد العصا علاش كتصلح؟ هذيك هي الصناره. هذيك هي الصناره. برافو فنكوش. اصدقائي كيف ما كتشوفوا غادي نحاولوا نهزوا كل حوته بوحديتها وغادي نجيبوها ونحطوها هنايا. اذا اصدقائي واش مستعدين لعبه اليوم؟ كب كب كبيله كتعوم وكتسبح، سرسر سرديله كتعوم وكتسبح، كب كب كبيله كتعوم وكتسبح، سرسر سرديله كتعوم وكتسبح. فراسك انا عندي كبيله وسرديله صحابي مربيهم تا هما مربيهم. ما عندي ما يتسالك فنكوش. عرفتي شنو كيعجبني؟ ها كيعجبني ان اي نشاط بغينا نديروه ضروري كتلقى ليه الاغنية المناسبة ليه. طبيعة الحال. برافو عليك فنكوش. اذا اصدقائي كيف ما كتشوفوا غادي نحاول نشرح لكم. عندنا هنايا واحد الحوض مليء بالاسماك وهنايا حوض فارغ، فاحنا غادي نحاولوا نشدوا بالصناره ديالنا هاد الاسماك بحال هكا. اذا اصدقائي السمكة الاولى. فنكوش يلا سمكة كبير. احنا بدينا بالكبيره، دابا غادي ندوزو فين نمشيو؟ نمشيو عند القرش. غادي نشوف شحال من سمكة غادي تصيدي. نمشيو باش نصطادوا القرش. يلا يلا. عندك صديقتي. لا ما تخافش، انا كنعرف بزاف الوليدات عزيز عليهم القرش. علي سونيا علي. هاد القرش باليه صعيبة فنكوش. علي سونيا علي. ترارارا. واو القرش. عرفتي يا فنكوش هاد اللعبة خاصها بزاف ديال التركيز. دابا غادي نمشيو لهاد السمكة الخضراء. واو السمكة الثالثة. السمكة الثالثة. نعم. بوم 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 بوم. للاسف ما للاسف والو فنكوش، حنا غادي نهزوها دابا. بوب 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 بوب. بقاو لينا اصدقائي 3 ديال الاسماك وغادي نشوفوك واش تقدري تصيديهم كاملين. حنا غنشوفوا. عرفتي فنكوش قد ما كتصغر السمكة قد ما كتكون صعيبة تماما. واو عليك صديقتي سونيا. ترارارارا. دابا فنكوش علي سونيا علي. برافو لك. عرفتي فنكوش حتى كيبان لك راك غتهزها وكتهزها. بقات لي اصدقائي سمكة وحده. عرفتي فنكوش الا ما عرفناش نرسموا السمكة ماشي مشكل، نطلبوا من شي واحد كبير ويكون كيعرف يرسم لينا باش نديروا اللعبة ديالنا صافي. وانا عارفه ان بزاف ديال الاطفال كيرسموا مزيان الاسماك. اخر سمكة من ذلك الحوض. شكرا صديقي فنكوش. اذا كيف كبيله كتعوم وكتسبح، سرسر سرديله كتعوم وكتسبح. برافو عليك فنكوش وعلى النشاط اللي كتكون فيه ديما. كيف ما شفتوا اصدقائي جميع الاسماك خديناهم من الحوض اللي كان عامر وحطيناهم في الحوض اللي كان فارغ. انا كنتمنى هاد اللعبة تقوموا بها في المنازل ديالكم، متفقين؟ وانا كنتمنى هذوك السرديلات ناكلوهم انا وياك. واخا فنكوش صافي. اذا اصدقائي من بعد ما لعبنا مجموعين في فقره الرياضي الصغير غادي نمشيو دابا كلنا نسافروا. برافو عليكم. غادي نسافروا عند صديقتنا سلوى ونشوفوا واش مازال متواجدة في نواحي الصويره والاطفال اللي كاينين معاها اش من نشاط غادي يقوموا به اليوم واش من معلومة غادي يعطيونا. متفقين فنكوش؟ متفق معك صديقتي. يلا بينا يلا بينا يلا يلا بينا اطفال صيفيات اطفالنا. اطفالنا. Coucou سلوى. Coucou سونيا، coucou فانكوش. سلام اصدقائي، لاباس عليكم؟ لاباس علينا. سلوى شنو داكشي اللي كتجيبي؟ فانكوش بالي راك ما كتركز ما كتنتبه معايا. واش نسيتي شنو كنت كنقول لكم في الحلقات السابقة؟ ما عقلت شنو قلنا، فكرني عافاك. فانكوش قلت لك حنا في واحد المنطقة معروفة بشجر الاركان واللي كيتعتبر الثروة الطبيعية ديال هذه المنطقة. بصحة سلوى، ونزيدك فنكوش، المغرب هو البلد الوحيد اللي كينوض فيه شجر الاركان، وانت خاصك تكون فخور بهذا الشيء كيف ما حنا كلنا فخورين به. انا بعدا كنفتخر بالمغرب ديالنا. مزيانه فنكوش. ما كانش في راسي هادشي، وما كانش كيحسب ليا باللي الاركان كينوض في الشجر، وما كانش كيحسب ليا ايضا باللي هو الشكل ديالو فحال التمر. ايوا شتي على فين كان كيحسب لك كينوض فنكوش؟ كيحسب ليا كينوض في الارض. لا شوف فنكوش، دابا مازال عندك فرصة اخرى. حنا دابا غادي نتعرفوا في هذه الحلقات على شجر الاركان مزيان، وغناخذوا عليه بزاف ديال المعلومات، لذلك غادي تجيب ورقة وستيلو وتقيد كاع هاد المعلومات باش المرة الجاية ما تنساش. صافي صافي، هي اللي ما تعاودش. برافو عليك. ودابا غادي نخليك نمشي نلتحق باصدقائي اللي كيتسناوني مع علي واكرام. ازول في اللون، لاباس عليكم؟ شوفوا ديك المرة دوزتها لكم، قلت اول مرة غنتلاقاو، ولكن دابا بغيتكم تكونوا ناشطين. صافي واجدين؟ بغيت نسمعها بالجد. واجدين؟ مزيان. دابا غادي نخليكم مع اكرام اللي غادير لكم واحد النشاط رياضي باش تفيقوا عاوتاني. مستعدين؟ صافي حمروا لي وجهي. يلا دابا غادي نبداو، يلا غادي نبداو براسنا هو الاولاني. يلا ندور راسي بحال هكا مزيان. سير سير، يلا محمد امين، يلا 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 هكا راسك راسك راسك. يلا دابا نشوفوا رجيلات. يلا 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 طلق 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 طلق. يرخيو العكز. نحيدو حيدو النعاس. نفيقوا مزيان. يلا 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 غير نبقاو واقفين على رجيله وحده. برافو. يلا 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 هانتي شوية عليك، ديري رجيله وحده هكا. قبطوا رجيله وشدوا التوازن بيديكم. صافي يلا يلا طلقي طلقي. خليك شادك باش ما تطيحش. مزيان هاكاك. برافو عليك مريم. يلا عاوتاني نبدلو شوية. يلا يلا نطلقوا رجيله هذه هنايا. يلا يلا هذه خليو اتساع بيناتكم. يلا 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 اثنين رجيله اللي مليحة هكا شوية. واحد جوج نحسبوا كاملين. ثلاثة 4 5 6 7 8 9 10. بدلو بدلو بدلو. نديروها نحسبوا لهم بالشلحه. يلا حسبوها نتوما بالشلحه باش نتعلموا معاكم. يلا 2 3 4 5 6 نكملوا بالعربية. 8 9 10. المرة الجاية تحسبوا لينا بالشلحه. اش بان لكم علي يدير لكم شي نشاط رياضي حركي؟ يلا كنت نديرو كمامه ديالنا، ديري كمامه ديالكم. ضروري الكمامة ديروها ما تحيدوهاش. صافي علي دير لهم شي نشاط حركي. نديرو شي نشاط حركي، نديرو حنا باش يكون فيه الايقاع باش يفيقوا مزيان. يلا اسمع اسمع ماشي مشكل. يلا علي يلا نديرو يلا اطامه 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 تاماكو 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 ايفيري. نعاودوها عجباتكم ياك؟ يلا كلشي معايا. اطامه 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 تاماكو تاماكو ايفيري. يلا سقوا على راسكم. برافو عليكم. دابا مزيان، دابا عجبتوني ناشطين ياك؟ دابا واجدين معانا. صافي غنكملوا النشاط معانا ياك؟ غتكملوا النشاط معانا. فقتوا دابا فقتوا مزيان. بان لك علي فاقوا؟ اكرام فاقوا. صافي اشكون عزيز المفاجآت؟ انا. شكون اخر؟ انا. صافي دابا حنا موجدين لكم واحد المفاجاة زوينة، ولكن ما غاديش نقولوها لكم. بغيتو تعرفوا شنو هي؟ ما سمعتكمش، بان لي ما بغيتوش تعرفوا. واش بغيتو تعرفوا شنو هي؟ صافي دابا بنتو ليا بغيتو تعرفوا، ويلا نمشيو باش نعرفوا المفاجاة ديالنا. يلا معنا. يلا يلا يلا. الوليدات، واش عارفين علاش حنا جينا اليوم لهنا؟ اركان. اييه، جينا غنتلاقاو بواحد السيد ظريف هو السي احمد، غادي يعطينا بزاف ديال المعلومات على شجر الاركان. صافي السي احمد، السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة لاباس الله. دارك؟ لاباس الحمد لله. الحمد لله. جيت عندك اليوم انا والاصدقاء ديالي، بغينا نستافدوا وناخذوا معلومات بزاف على شجر الاركان. مرحبا بالاصدقاء ديالك والمشاهدين الكرام بالمنطقة ديالنا، منطقة تيدوك قلول. الله يبارك فيك. اذا السي احمد، شنو تقدر تقول لنا على الاهمية ديال شجر الاركان؟ واش عنده اهمية كبيرة في هذه المنطقة ولا لا؟ فعلا اركان، هاد شجرة الاركان في هذه المنطقة عندها واحد الاهمية كبيرة فيما يخص النمط الغذائي. هاد الدرويش الصغار هادو ملي كيتزادوا عند شي امراة هنا في المنطقة، اول حاجة كيستعملوها كيستعملوا اركان. السي احمد، واش زيت اركان كتستعملوه غير الماكلة ولا حوايج اخرين؟ لا، كيتستعمل الماكلة وكيتستعمل حوايج اخرين، وكل شيء هاد الدراري هادو راه كيستعملوا اركان الماكلة. الوليدات، واش تاكلوا اركان؟ عزيز عليكم؟ مزيان، كتاكلوه ديما ديما ديما. تبارك الله عليكم وسعداتكم به. السي احمد، واقيلا جينا في شي وقت مناسب، لقيناك حاط القفيفات. فعلا علاش؟ جيتوا في الوقت المناسب باش تعاونوني نجمعوا اركان. هكاك. الوليدات، شكون بغى يعاون السي احمد باش يجمع اركان؟ صافي غير نتوما، وانتوما ما بغيتوش تعاونوه. سولوا ما السي احمد، يقدر يكونوا ما فهمونيش. ما الذي يعاون، ما الذي يعاون نسمو انت فياش كلشي ياكل. صافي يلا يلا تجمعوا، يلا عندك وشو تعطيهم قفيفه قفيفه علي تقسمهم مجموعات انت واكرام. اذا السي احمد، هاد زيت اركان شفت مؤخرا ولاو بزاف ديال التعاونيات كينتجوه تا هما، شنو كيديروا بها التعاونيات؟ فعلا في هذه المنطقة هذه اللي معروفة باركان بسبب هذه الشجرة، هذه الشجرة ديال اركان خلقت واحد المجموعة ديال التعاونيات في هذه المنطقة هذه اللي كدير هذا الانتاج ديال اركان. ومن اقتصاديا هي هذه الشجرة هذه راه ركيزة اقتصادية للتنمية ديال المنطقة. عرفت انا واحد المجموعة ديال العيالات يلاه دابا خرجوا المورد ديالهم هو هاد اركان هذا. اركان كينتجوا في اركان وكيمشيو كيتسوقوا به، كيشريو المسائل ديالهم. دابا الحمد لله راه دابا هاد الشجرة هذه عطات واحد الدفعة اقتصادية ديال الدارجة، كياكلوا منه طرف الخبز، كياكلوا منه طرف الخبز. كنت سمعت واحد المعلومة ما عرفتش واش غلطه ولا صحيحه، باللي شجرة الاركان كتقدر تعيش حتى 100 عام، واش بصح؟ فعلا هذا الاركان هذا يقدر يعيش اكثر من 100 عام. انا شخصيا راه لقينا هذا الشجرة ديال الاركان، لقيناه والاجداد ديالنا خلاو هذا الاركان. اذا هذا الاركان هذا يقدر يعيش تقريبا 120 عام ولا 130 عام. هكاك تبارك الله. وبالنسبة للمعيزات كنشرح لينا واحد السيد مشينا عنده فين عنده المعيزات ديالو، وسولنا قضينا وقت زوين مع المعيزات اللي عنده، وقلنا له شنو كياكلوا المعيزات، قال لك كيمشيو كيتعلقوا في الشجر ديال الاركان. دابا المعز ديال هنا فعلا كياكل افياش، كياكل افياش. دابا هذا كياكل، اذا كياكل لكم المنتوج ديالكم؟ لا، ولكن ماشي ما كياكلوش. دابا هذا كيكون محروس، ما كيجيوش المعز في الوقت في هذا الوقيته. دابا هذا راه ما كاينش، كيكون التقطاف وداكشي اللي شاط كياكلوه، داكشي اللي كنحيدو فيه، داكشي اللي كنحيدو فيه نعطيوه للمعز. تا هو العلف ديال المعيزات، العلف ديال المعيزات. هكاك. الوليدات شنو كديروا؟ شنو تديروا؟ يسغيل يسا اللي تسمونا مدافياش، التعاون ما يدينا يديرونا سمونا مدافياش. مزيان مزيان. قالوا لك؟ قال لك مزيان. دابا هما تيعاونوا والديهم، وخاص غير هو راه تيولي تيجمع. عارفين كيجمعوا، عارفين كيفاش يهرسوا، عارفين. عرفتي علاش؟ ولكن هما دابا هاد الدراري الصغار راه كبروا في اركان. داكشي علاش هما بداو كيهتموا باركان هما. وعزيز عليهم دابا، عزيز عليهم اركان. الاكلة المفضلة ديال هاد الدراري الصغار هنا اركان. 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 واش السي احمد دابا هاد شجر الاركان واش ما كيتاثرش بعوامل المناخية بحال الشتاء لا كانت مجهده ولا الشمس لا كانت حارة؟ لا لا لا، هو كيتحمل الجفاف. يعني كيتكيف معاه. كيتكيف هو مع علاش كاين هو خصوصا في هذه المنطقة هذه اللي هي حارة بزاف صراحة. تنمرت بزاف السي احمد على كاع هذا الوقت الزوين اللي دوزنا معاك وعلى هذه المعلومات اللي استفدنا معاك، وحتى حنا الكبار استفدنا معاك، وحتى اصدقائنا اللي كيشاهدونا راه تا هما استفدوا معنا. تنمرت نمي عزانا سلوى. مرحبا بكم. الله يبارك فيك. فعلا هادشي اللي راه جمعوا تبارك الله، هادشي اللي جمعوا الدراري مزيان، هادشي معتبر، وهذه راه هديه مني لهاد الدراري الصغار والمشاهدين. ومرحبا بالاطفال، ومرحبا بالاصدقاء، ومرحبا بالمشاهدين اللي كيتفرجوا فينا في المنطقة ديالنا، منطقة إيداو قلول عند اركان. الله يبارك فيك السي احمد، شكرا بزاف. اصدقائنا الحلقة ديال اليوم سالات، ومغامره ديال اليوم حتى هي سالات، ولكن مازال غنتلاقاو غدا حيت موجدين لكم مغامرة زوينة وجديدة. اصدقائي نديروا النشيد مع علي ولا لا؟ علي قلتي لي اكرام اللي غتوجد لنا اليوم النشيد. اكرام شنو موجده لنا اليوم؟ النشيد ديالنا اللي غنغنيوه مع الاطفال ياك؟ يلا ماما كلشي مع اكرام، كلشي مع اكرام. مورا دارنا قولوا لي واش كاين، مورا دارنا قولوا لي واش كاين، مورا دارنا قولوا لي واش كاين، مورا دارنا قولوا لي واش كاين. وكاينه غابه، وكاينه غابه، مجبلها غابه، مجبلها غابه، والغابه مورا دارنا، والغابه مورا دارنا. يلا سي احمد. لولا الى لولا لولا الى لولا لولا الى لولا لولا مورا دارنا قولوا لي واش كاين، مورا دارنا قولوا لي واش كاين، مورا دارنا قولوا لي واش كاين، مورا دارنا قولوا لي واش كاين. وكاينه غاصنا، وكاينه غاصنا، ومجملها غاصنا، مجملها غاصنا، والغصنا وسط الشجرة، والغصنا وسط الشجرة، والشجرة وسط الغابة، والشجرة وسط الغابة، والغابه مورا دارنا، والغابه مورا دارنا. الى لولا لولا الى لولا يلا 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 الى لولا لولا الى لولا لولا مورا دارنا قولوا لي واش كاين، مورا دارنا قولوا لي واش كاين، مورا دارنا قولوا لي واش كاين، مورا دارنا قولوا لي واش كاين. وكاينه عشه، وكاينه عشه، مجملها عشه، مجملها عشه، والعشه وسط الغصنه، والعشه وسط الغصنه، والغصنه وسط الشجرة، والغصنه وسط الشجرة، والشجرة وسط الغابة، والشجرة وسط الغابة، والغابه مورا دارنا، والغابه مورا دارنا. بزاف سلوى انت والاطفال اللي كيكونوا معاك على هذه المعلومات القيمة اللي كتعطيونا في كل مرة كنجيو نزوروكم في قافله صيفيات اطفالنا. Et maintenant les amis, on passe à la rubrique du petit penseur avec notre ami Souad. Sonia, tu m'as énormément manqué. Toi aussi Souad, tu nous as beaucoup manqué. Merci. Ça va Sonia? Ça va très bien, merci. Ça va Fincouche? Coucou Fincouche. Fincouche, ça va? Coucou Fincouche. Fincouche, qu'est-ce que tu as? Eh oh, il y a quelqu'un? Je suis fâchée. Fâchée? Arrête de bouder Fincouche et dis-moi pourquoi tu es fâchée. L'autre fois, tu m'as pas donné ma surprise. Fincouche, je te promets, aujourd'hui, tu vas être très, très, très content. Mais à condition, tu dois répondre à ma devinette. D'accord. Alors, ma devinette dit: je porte un costume et un chapeau noir. Mon métier consiste à faire des tours de magie. Mon incontournable accessoire, c'est la baguette magique. Et ma fameuse phrase, c'est abracadabra. Je répète ma devinette, Fincouche. D'accord. Je porte un costume et un chapeau noir. Mon métier consiste à faire des tours de magie. Mon incontournable accessoire est la baguette magique. Et ma fameuse phrase, c'est abracadabra. Qui suis-je? C'est facile. Vas-y. Le magicien. Bravo, Fincouche. Ah, qu'est-ce que je t'aime, moi. Tu sais, voilà ta surprise. Une baguette magique pour transformer Sonia en belle princesse. Merci. Voilà ta surprise, Fincouche. Oups. Merci, Souad. Je t'en prie, Sonia. Alors, dis-moi, qu'est-ce qu'on va voir aujourd'hui dans ta rubrique? Mes amours, aujourd'hui, dans notre atelier Le Petit Penseur, nous allons apprendre à faire un chef-d'œuvre, un tableau d'une fleur aux pétales multicolores. Suivez-moi. Les enfants, bienvenue dans notre atelier des expériences scientifiques, Le Petit Penseur. Aujourd'hui, nous allons réaliser un chef-d'œuvre, le tableau d'une fleur aux pétales multicolores. Très bien les enfants, donc pour réaliser mon tableau, j'aurai besoin du papier Canson de couleurs différentes, de la colle, un crayon mine, une paire de ciseaux et des feutres. Et bien sûr, là vous allez voir un papier Canson blanc. Ça fera l'objet du fond de mon tableau. Très bien. Donc tout d'abord, je vais commencer par dessiner des cercles. Donc je vais rassembler les papiers Canson pour faire bref. Voilà. Je pose, si vous n'avez pas de compas, vous pouvez tout simplement utiliser un verre. Je vais poser mon verre de cette manière-là et je trace mon cercle. Voilà, c'est une méthode simple et facile. Très bien, je vais retracer un deuxième cercle, comme ça. Et un dernier. Voilà. Parfait. Et maintenant, les enfants, je vais prendre mon ciseau et faire le découpage. Voilà. Très bien. Les enfants, connaissez-vous l'histoire du petit chaperon rouge? Oui, c'est une magnifique histoire. Voulez-vous que je vous la raconte? Alors, tout de suite. Il était une fois une jolie fille qui s'appelait le petit chaperon rouge. Elle le portait souvent, que tout le monde l'appelait le petit chaperon rouge. Un jour, sa maman lui a demandé d'apporter une galette et du beurre à sa grand-mère qui était malade et affaiblie. Grand-mère habitait à une demi-heure de la forêt. À peine rentré dans la forêt, le petit chaperon rouge rencontra le loup. Elle ne savait pas qu'il était méchant et menteur. Le loup s'approcha du petit chaperon rouge et dit: Bonjour, petit chaperon rouge. Où vas-tu? Petit chaperon rouge, naïve, lui répondit: Je vais dans la forêt apporter du beurre et une galette à grand-mère qui est malade et affaiblie. Le loup lui dit: La forêt est splendide ce matin. Tu pourrais cueillir un joli bouquet de fleurs pour ta grand-mère. Oui, génial, c'est une bonne idée. Merci, monsieur le loup. Ah, comme il est méchant ce loup. Il voulait juste retarder Petit Chaperon Rouge est arrivé le premier chez grand-mère. Le loup arriva chez grand-mère et frappa à la porte. Toc, toc, toc. La grand-mère, affaiblie et malade, elle demande d'ouvrir la porte et de rentrer. Le loup entra à la maison, s'approcha du lit et sauta sur grand-mère, l'avala d'une bouchée. Pendant ce temps, le petit chaperon rouge gambada dans la forêt à la recherche de belles fleurs pour son bouquet. Une fois son bouquet terminé, le petit chaperon rouge reprit le chemin de la forêt. Le petit chaperon rouge arriva chez grand-mère et frappa à la porte. Toc, toc, toc. Les enfants, vous voulez que je vous termine l'histoire? Alors, suivez-moi dans le prochain épisode. Très bien, les enfants. Alors, j'ai terminé le découpage de mes cercles que je vais plier en deux pour faire les pétales de ma fleur. Donc, je plie. Le vert, le rose, bleu, jaune. Et maintenant, les enfants, je vais essayer de coller mes pétales d'une manière circulaire. Voilà. Voilà. Les enfants, les pétales doivent être collés dans le même sens. D'accord? Parfait. Donc, le rose. Vous savez, les enfants, la fleur est composée de quoi? Allez. Oui, des pétales, très bien. Et une tige. Parfait. Et les feuilles. Très bien. Bravo les enfants. Les fleurs ont besoin de quoi pour grandir? Pour grandir, les fleurs ont besoin de l'eau, très bien, et du soleil. Bravo, mes chers petits. Voilà, je colle ma pétale bleue. Et attention les enfants, j'ai un manque de pétales. J'aurais besoin d'en rajouter encore. Donc, je vais essayer de découper une autre fois des cercles pour terminer ma fleur. Voilà. Très bien. Parfait. Je vais plier en deux et je colle. Là, je vais en rajouter une dernière. Rose. Parfait. Et maintenant, les enfants, qu'est-ce que je dois faire? Très bien. Et maintenant, les enfants, je vais dessiner la tige de ma fleur. Voilà. Très bien. Et puis, les feuilles. Excellent, vous êtes génial, magnifique. Voilà. Les enfants, regardez, il me reste encore des pétales et du papier que je n'ai pas envie de jeter. Et si je dessine une autre petite fleur ici? C'est une idée géniale, n'est-ce pas? Ça m'évitera de faire du gaspillage. Vous savez, les enfants, il faut toujours apprendre à faire les bons gestes pour préserver notre planète chérie, n'est-ce pas? Les enfants, connaissez-vous un exemple de bon geste? Très bien, il ne faut pas gaspiller de l'eau. Et puis, il ne faut pas jeter les ordures par terre. Il ne faut pas couper les troncs d'arbres. Et il ne faut surtout pas arracher les fleurs. N'est-ce pas les enfants? Oui. Alors les enfants, maintenant, je vais dessiner la tige et les feuilles de ma fleur. Et voilà les enfants, j'ai réalisé mon joli tableau. Je vais m'en servir pour faire un cadeau pour ma mère. Mes amours, j'espère que vous avez aimé cet atelier. Mais avant de vous quitter, et comme toujours, nous allons chanter ensemble. J'aime les fleurs nouvelles, j'aime les fleurs nouvelles, surtout quand elles sont en bouton, surtout quand elles sont en bouton. Il faut les regarder pour longtemps, il faut les regarder pour longtemps, car elles s'ouvrent tout doucement, car elles s'ouvrent tout doucement. Les enfants, vous avez aimé la chanson? On recommence? Très bien. J'aime les fleurs nouvelles, j'aime les fleurs nouvelles, surtout quand elles sont en bouton, surtout quand elles sont en bouton. Il faut les regarder pour longtemps, il faut les regarder pour longtemps, car elles s'ouvrent tout doucement, car elles s'ouvrent tout doucement. Les enfants, notre atelier touche à sa fin. On se retrouve dans le prochain et amusez-vous bien. Ciao, ciao! Merci cher Souad et à la prochaine. إذا أصدقائي دوزنا معكم وقيته رائعة جدا، شفنا فيها بزاف ديال الحوايج، ضحكنا مع فنكوش، ضحكنا مع الأصدقاء ديالنا من خلال فقرات البرنامج. كيف ما شفتوا بدينا بالصورة اللي شفنا فيها 10 ديال الاختلافات، ومن بعد زدنا لفقرة الرياضي الصغير اللي لعبنا فيها كيفاش نديروا اصطياد السمك، ومن بعد مشينا عند صديقتنا سعاد اللي وراتنا كيفاش نديروا واحد الوريدة زوينة بزاف، وسافرنا أيضا كيف ما العادة مع صديقتنا سلوى اللي تعرفنا معهم على شجرة الأرجان. ودابا أصدقائي الأنشودة الأسبوعية ديالنا شنو هي فنكوش؟ ما أطيب الطعام، ما أنفع الطعام. يلا أصدقائي نغنيوها كاملين. أطفالنا ميو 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 ميو. يلا أصدقائي حفظتوا النشيد؟ ايوا يلا نغنيو. ما أطيب الطعام، ما أنفع الطعام تقوى به الأجسام، تحيا على الأيام. ما أطيب الطعام، ما أنفع الطعام، تقوى به الأجسام، تحيا على الأيام. أنواعه عديدة وكلها مفيدة، أنواعه عديدة وكلها مفيدة، وأنفع الطعام ما كان بانتظام. علي فنكوش لا يريد أن يأكل المزيد، لكنما المفيد الأكل بانتظام. وكلنا يريد أن يأكل المزيد. نلقاو بكم غدا أصدقائي في حلقة جديدة على نفس الموعد ونفس القناة. بوسات كبار لكم. باي باي.